مكانها. ده بس في فاكهة لحم. ولا حركة ولا كلمة. انت ظبطتها؟ ظبطت الكاميرا؟ بتاع عمالة هي جات لقضاها بقى. لو جبتها لك كانت انا خدتها على طول لانها كانت هتطير. ما في. لا ما شاء الله. تسلم يا ولا عشان ابقى الطريق بس. ان شاء الله يا محمد، ان شاء الله عليك. تسلم. كلش بقى سمنترية. ايه رأيك؟ في بقى بصت في ايه رأيك؟ الله ما شاء الله عليك. هتروح
تجيبها؟ هاي من اهو. ماشي، امسك اللي انا الف لها مؤقت بس. تمام يلا. بسم الله يلا. تعالش قوي يا محمد. ماشي ماشي. ارزاق. سبحان الله. واحدة تانية اللي كانت الاولانية اللي كنا هنصطادها. تسلم ايدك يا عم. كانت في قطة رايحة هناك في المخ. تسلم. اهو. الله عليك. ساعة اللايك. يلا انا جاهز اهو. عملت ايه سوا؟ يلا جاهز. تسلم يا حمو. نزل محطش منطق. ده هناخده بقى نرجعه لواحد قابلنا يا جماعة اللي انا عايزين غراب. هي عشان بياكل الغراب بياكل